إلهنا القادر والعادل والطيب، يا من خلقتنا وأوجدتنا وخلصتنا وجعلتنا يا رب أولادك، واخترتنا يا رب لنرث معك ملكوتك، يا من تسمح لنا يا رب بآلام لنشاركك آلامك ونشاركك مجدك. علمتنا يا رب أن طريقك ضيق وكرب، وعلمتنا أن الأيام على الأرض أيام ضيق وتعب، وعلمتنا ننشغل بأرواحنا وننسى أجسادنا. إلهنا الطيب، من كل القلب نصرخ إليك، اسندنا يا رب في تجاربنا، وقوينا يا رب وصبر شعبك، زود إيماننا يا رب ورجاءنا فيك وانتظارنا ليك. خلينا نثق أنك لن تتأخر يا رب، وتأتي سريعا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين. إلهنا الطيب، نشكرك لأن اللي بتعمله كله من أجل خلاصنا، حتى يا رب لو مخنا مش جايب وأفكارنا أصغر من أن تصل إلى فكرك، لكننا نثق كل الخير شعبك وخلاص أولادك. ارحمنا يا رب، ارحمنا لأننا لم نخضع لوصيتك، لم نحب أعدائنا كما أحببتهم أنت، لم نحسن إلى مبغضينا، لم نصلي كما يجب للذين يسيئون إلينا. ارحمنا يا رب، لأننا بدل أن نبارك أحيانا كنا نلعن. ارحمنا يا رب، لأننا لم نسلم لك يا من تقضي بعدل، لكن بنحاول بأيدينا وعقلنا نحل مشاكلنا. تعبنا يا رب وسلمنا يا رب، وليس لنا سواك، وأعين الكل تترجاك. عن الأوان نسلم ليك يا رب، ادخل انت يا رب وحل المشاكل بنفسك. ليس لنا ثقة في بشر ولا ثقة في شيء، أنت المعين، أنت يا رب الحصن الأمين، أنت صخرتنا وملجأنا، أنت مخلصنا يا رب من البشر ومن عدو الخير اللي بيحرك البشر. ارحمنا يا رب، ارحمنا، لأننا قد تثقلنا جدا يا رب. ارحمنا يا رب، لأن أولادك إيمانهم الضعيف لا يحتمل كل الضغط، صرنا يا رب كأقذار العالم، صرنا يا رب مطروحين ولكن غير يائسين، حاملين في أجسادنا سمات الرب يسوع كي تظهر حياتك فينا يا رب. أوينا على غربتنا، أوينا على وصيتك، أوينا نصلي كل حين ونشكر على كل شيء، أوينا نثبت أنظارنا فيك، أوينا يا رب نثق في كل وعودك، أوينا نحب أعدائنا مهما عملوا فينا يا رب، أوينا نقبل منك كل اللي بيجي علينا بتسليم، أوينا يا رب على انتظارك من محرز الصبح لليل، أوينا على التمسك بعهدك وكلامك وإنجيلك، أوينا على خدمتك في أولادك يا رب، أوينا نكون أمناء وحكماء حتى نلقاك. أحبائنا اللي سافروا السماء يا رب بطريقة صعبة، كافئهم يا رب وسامحهم عن حياتهم وأخطائهم، لأنك رحيم متعطف على البشر، وكل عائلتهم المجربة خفف أوجاعهم وامسح دموعهم يا رب بتدخلك. وسلام وكنيستك المجروحة يا رب والمصلوبة زيك، واللي شايلة معاك إكليل الشوك دلوقتي، واللي متصمرة معاك على صليبك، اسندها يا رب، اسندها يا رب، لأنك فيما قد تألمت مجربا تقدر أن تعين المجربين. اسند أبونا البطرك،
اسند ابائنا المطارنة والاساقفة والخدام والكهنة والشمامسة، اسند كل شعبك يا رب، اطرد الخوف من قلبنا، واطرد الكره من قلبنا، واطرد الشك، ثبت الرجاء والايمان والمحبة. علمنا يا رب نتسلح بكلامك ووصيتك ونعيش كما يليق بأولادك، رافعين رأسنا واثقين أن الذي معنا أقوى من الذين علينا. بارك شعبك بكل بركة روحية من عندك،